الوصفة هذه خبيها لرمضان، بزاف بنينه وتوجد في رمشة عين. قلي المرقاز كيما شفتي، اقلعيه في la sauce تاعو، ديري حبه بصل متوسطه مع زوج سنينات ثوم، قليهم مليح، زيدي لهم حبه طوماطيس متوسطه وحبه فلفل، ذبليهم، زيدي مغرف طوماطيس concentrée و les épices، ديري فلفل كحل، زنجبيل، كركم والملح. مرقي بقيس كاس تاع ماء، après رجعي هذاك المرقاز، حلي فوقهم حبيبات بيض. اذا تبغيهم طايبين ديريهم في المرحلة، اذا تبغيهم مروبين خليهم في الاخير. ديريهم على نار متوسطه وخليهم يتجمروا. وهكا راهو وجد الطبق تاعنا، ساهل ماهل والاهم بزاف بنين. زيدي له رشه معدنوس وبصحتكم. اذا عجبك المحتوى اللي راني نقدم فيه وبغيتي وصفات سهلة لرمضان، ما عليك غير t'abonner و j'aime و commentaire و partager الفيديو. سلام.